يا جماعة بعد الحرائق اللي عم بتصير في فيكتوريا بأستراليا، وبعد ما الدولة عطت أوامر إنه العالم تخزن مي ويكونوا جاهزين لأي إنذار بالإخلاء، اعترفوا إنه في قريب ال 115 بيت محروق. وهلأ الحكومة عم بتناشد إنه ما حدا يستعمل مية الحنفيات، لا للشرب ولا للتنظيف ولا لتفريش الأسنان ولا لأي شيء. وهلأ عم بيحذروا ولاية كوينزلاند انه ياخذوا احتياطاتهم للمرة الثانية على التوالي. بس شوفي لهلا نحن ما عم نعرف اذا مشان التسونامي، نحن عم نسمع انه بشهر على اساس تموز او اب بده يصير تسونامي. فاذا حدا بيعرف شيء عن كوينزلاند يكتب لنا تحت بالكومنتات. ومشان الحرايق هذا اللي عم بيصير، ولهلا ما عم يقدروا يسيطروا على الوضع. صحيح ما اول سنة بتصير حرايق ومو اول سنة بتشتعل الحرارة لهالدرجة، بس عن جد شيء مثل الكذب. يعني هلا انا هون عم لعب الصغير المكيفات شمال ويمين، واذا ملاحظين على وشي يعني المكيفات وما عم تعطي مفعول. عندو كم مكيف في محل اطفال يعني.